انتم اخوتي، هضرت مع تيبو راجل سلمى الله يرحمها. شوف، هضرت معاه بالادب صراحه، حتى هو مسكين ما قلت حتى شي حاجة خايبه، غير هو داكشي اللي كنصرح به قبل كذوب. انتم قلت لي، المهم قلت ليه عافاك عطيني غير التقرير الطبي الا كانت ماتت بالتكميم وداكشي. المهم انا من حقي نجري على خدمتي. هادشي كان في 7 اكتوبر. شوف باش جاوني مسكين، ها شوف. نوفل خويا، السلام عليكم، بخير؟ هاني كنت خويا، انا نحلف لك بالله ياك، اقسم لك بالله العلي العظيم ياك، انا كنحلف بالله العلي العظيم، والله يا خويا انايا هذاك التقرير الطبي كون خلاوني ناخذو غنقول اللي كاين فيه وغادي نصيفطو لك. والله يا خويا تمنعوا عليا التقرير بالله، وراني قلتها حتى لكريم الجوك، قلت ليه راه ما بغاوش يعطوني التقرير الطبي. كنمشي لل clinique كيقول لي خويا ممنوع، حيت ماماها قالت لي ما تعطيوش التقرير، حيت انا كون عطاوني التقرير غنقول اللي كاين في التقرير، فهمتيني اخويا نوفل؟ انا اقسم لك بعزه جلال الله، راه كريم الشوك هو عيط ليه ياك، والله القسم اخويا ما خلاوني ناخذ التقرير الطبي. انا قالوا لي غير المضاعفات ديال العملية ديال التكميم صافي، اما الشيء الاخر ما انا ما خباري حتى شي حاجة. انا فاش كنقول لهم عطوني التقرير كيقولوا لي لا ما نعطوكش التقرير. اقسم لك بعزه جلال الله، كريم عيط لي، راه دوا معايا كريم الجوب وسولو. انا التقرير كنمشي لذاك ال clinique لحد الان كيقول لي خويا ما يمكنش نعطيك التقرير، حيت اللي مخلص ال clinique شارط انك انت ما تاخذش التقرير. التقرير عند ماما ما بغاش تعطيه لي، اقسم لك بالله العلي العظيم، حلفت لك بالله، فهمتيني؟ والله ما بغاو يعطوني هذاك التقرير بالله. شفتوا؟ donc هنايا في الاول كانوا تيقول لك التقرير الطبي راه خرج وشنو فيه شنو فيه، دابا التقرير ما بقاوش شافوه. باش تعرفوا خوتي كاينه خطه باش يطيحوا بيا وانا.